بخليط واحد غادي نديرو جوج النكهات ديال ال crêpe، vanille وشكلاط، باش نرضيو جميع الاذواق. هاد الوصفة ديال الكريب بالضبط كتجي خطيرة بلا قياس. المقادير المضبوطه غتلقاوها مكتوبة لتحت. كنخلط كلشي، دقيق، سكر، vanille، بيض، حليب، صافي، وكنطرب مزيان وكندوز في الصفاي. وغادي نقسم الخليط على جوج، جزء غادي نخليه عادي وجزء غادي ندير فيه sachet ديال الكاكاو. غادي نخليهم يرتاحوا واحد نص ساعة في الثلاجة ونبدا هكا نطيب. انا كندير الكريب رقيق بزاف، كيجي واعر، وكل واحد على حسب الذوق ديالو. صافي، كنطيب وندير شي فوق شي باش كيرطب. هنا كنطيب ديال الشكلاط، راه كلشي باين. ملي كنسالي الطياب كندوز كنعمرهم بشوية ديال الشكلاط ديال الدهن. غادي نلويهم بطريقة مهمه، نتوما غادي تشوفوا في الفيديو، راه ساهله، كتجي زوينة في المنظر. كندير عليهم ثاني خطيطات بالشوكولا ديال الدهن وكنرش شوية ديال الكاوكاو او اللوز اللي كان. الاخر غادي نعمرو بالبنان والشكلاط حتى هو. هاد الوصفة ديال الكريب كتجي خطيرة بلا قياس. صافي، غادي ندير شوية ديال السكر glacé من الفوق وبصحه وراحه، هادشي اللي كاين.